هل تعلم أنه إذا وضعت بصلة حمراء فوق النار وأضفت عليها ملعقة من عسل الكاليتوس وأخيراً عصير الليمون، فيها علاج قوي لا يريدونك أن تعرفه، تبعد عنك الفيروسات والزكام المنتشر حالياً، تعطي مناعتك قوة لا تصدق، تعالج صدرك من السعال المفرط خصوصاً في الليل. هذه الوصفة مقدمة لك من قناة عائشة الهواري في سبيل الله. تخرج من صدرك اللعاب اللزج، تنظف الرئة وترجعها كأنها جديدة، تساعد حلقك على الشفاء بسرعة كبيرة.